لسه في شيء أبي؟ كتبت كل المعلومات عندي. عفوا بابا. طلع. شو؟ شو جابها لهون؟ ليش هي لهلا لساتها ببيتي؟ شو هاي؟ ما بعرف. ليش؟ حدا يفهمني. شو هاي؟ احكوا شو صار لكم فجأة، كله بلع لسانه وسكت، ما بتعرفوا تجاوبوا؟ أبي عم يسألكم سؤال، لا تسكتوا، خلصوني بقى جاوبوا. شو عم تعمل هاي الصورة بالبيت لهلا؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.